قال ألم أقل لك إنك لن تستطيع معي صبرا. قال إن سألتك عن شيء بعدها فلا تصاحبني قد بلغت من لدني عذرا. فانطلقا حتى إذا أتيا أهل قرية استطعما أهلها فأبوا أن يضيفوهما فنادى فيها جدارا يريد أن ينقض فأقامه. قال لو شئت لاتخذت علي أجرا. قال هذا فراق بيني وبينك سنبت تعبير ما لم تستطيع عليه صبرا. أما السفينة فكان مساكن يعمل في البحر فردت عن عيبها وكان وراءهم ملك يأخذ كل سفينة غصبا. وأما الغلام فكان أبواه مؤمنين فخشينا أن يرثهما طغيانا وكفرا فأردنا أن يبدلهما ربهما خيرا منه زكاة وأقرب رحمة. فأما الجدار فكان لغلامين يتيمين في المدينة وكان تحته كنز لهما وكان أبوهما صالحا فأراد ربك أن يبلغا أشدهما ويستخرجا كنزهما رحمة من ربك ما فعلته عن أمر ذلك تأويل ما لم تستطع عليه صبرا. ويسألونك عن ذي القرنين قل سأتلو عليكم منه ذكرا. إنا مكنا له في الأرض وآتيناه من كل شيء سببا فأتبع سببا حتى إذا بلغ مغرب الشمس وجدها تغرب في عين حميد ولدنا قوما قلنا ذا القرنين إما أن تعذب وإما أن تتخذ بهم حسنا. قال أما من ظلم فسوف نعذبه ثم يرد إلى ربه فيعذبه عذابا نكرا. وأما من آمن وعمل صالحا فله جزاء الحسنى وسنقول له من أمر يسرا. ثم أتبع سببا حتى إذا بلغ مطلع الشمس وجدت بعدها فمن لم نجعل له من دون سترا كذلك فتحتنا بمارة أخرى. ثم أتبع سببا حتى إذا بلغ بين السدين وجد من دونهما قوما لا يكادون يفقهون قولا. قالوا يا ذا القرنين إن يأجوج ومأجوج مفسدون في الأرض فهل نجعل لأفرض على أن تجعل بيننا وبينهم سدا. قال ما مكنني في ربي خير فأعينوني بقوة أجعل بينكم وبينهم ردما. آتوني زبد الحديد حتى إذا ساوى بين السدين فنقول النفور حتى إذا جاء نارا قال آتوني أفرغني ذكرا فاستعوا أن يضرب بس نقبا. قال هذا رحمة من ربي فإذا جاء وعد ربي جعله دكا وكان وعد ربي حقا. وتركنا بعضهم يومئذ يموج في بعضهم ونفخ في السر وجمعناهم جمعا. وعرضنا جهنم يومئذ للكافرين عرضا الذين كانت أعينهم في غطاء عن ذكري وكانوا لا يستطيعون السمع. أفحسب الذين كفروا أن يتخذوا عبادي من دوني أولياء إنا أعطينا جهنم للكافرين نزلا. قل هل نبئكم بالأخسرين أعمالا إلا يضل سعيهم في الحياة الدنيا ويحسبون أنهم يحسنون صنعا. أولئك الذين كفروا بآيات لقائهم وحبط أعمالهم فلا نقيم لهم يوم القيامة وزنا. ذلك جزاؤهم جهنم يكفروا واتخذوا آياتي ورسلي هزوا. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات كانت لهم جنات الفردوس نزلا خالدين فيها لا يبغون عنها حولا. قل لو كان البحر مدادا لكلمات ربي لنفذ البحر قبل أن تنفذ كلمات ربي ولو جئنا بمثله مددا. قل إنما بشر مثلكم يوحى إلي أنما إله إله واحد من كان يرجو لقاء ربه فليعمل عملا صالحا ولا يشرك بعبادة ربه أحدا. كافها يا عين صاد ذكر رحمة ربك عبده زكريا إذ نادى ربه نداء خفيا قال رب إني وهن العظم مني واشتعل نفسي شيبا ولم أكن بدعائك رب شقيا وإني خفت الموالي من ورائي وكانت امرأتي عاقرا فهب لي من لدنك وليا يرثني ويرث من آل يعقوب واجعله ربي رضيا إن يرثني ويرث من آل يعقوب واجعله ربي رضيا. يا زكريا إنا نبشرك بغلام اسمه يحيى لم نجعل له من قبل سميا. قال ربي أنى يكون لي غلام وكان امرأتي عاقرا وقد بلغت من الكبر عتيا. قال كذلك قال ربك هو علي هين وقد خلقتك من قبل ولم تمسك شيئا. قال رب اجعل لي آية قال آيتك ألا تكلم الناس ثلاث ليال سويا. فخرج على قومه من المحراب فأوحى لمن سبح بكرة وعشيا يا يحيى خذ الكتاب بقوة وآتينا الحكم صبيا وحنانا من لدنا وزكاة وكان تقيا وبرا بوالده ولم يكن جبارا عصيا وسلام عليه يوم ولد ويوم يموت ويوم يموت حيا. واذكر في الكتاب مريم إذ انبذ من أهلها مكانا شرقيا فاتخذت من دونهم حجابا فارسلنا عليها روحنا فتمثل لها بشرا سويا. قالت إني أعوذ بالرحمن منكم إن كنتم بغيا. قال إنما أنا رسول بكتاب لغلام زكيا. قالت أنى يكون لي غلام ولم يمسسني بشر ولم أكن بغيا. قال كذلك قال ربك وعليه هين ونجعله وادعك رحمة منا وكان أمرا مقضيا. فحملته فانبذت في مكان قصيا فأجاء المخاض إلى جذع النخلة قالت يا رب تقبل هذا بكم من السم منسيا. فناداها من تحتها لا تحزني قد جاء ربك تحتك سريا وهزي إليك بجذع النخل ساقط لك
جنيا فكلي واشربي وقري عينا فإما ترين من البشر أحدا فقولي إني لدى الرحمن سمن فلن أكلم اليوم إنسيا فأتت به قوما تحمل قالوا يا مريم لقد جئت شيئا فريا يا أخت هارون ما كان أبوك رسول وما كان أمك بغيا فأشارت إليه قالوا كيف نكلم من كان في المهد صبيا قال إني عبد الله هذا الكتاب وجعل نبيا وجعلني مباركا أينما كنت وأوصاني بالصلاة والزكاة ما دمت حيا وبرا بوالدتي ولم يجعلني جبارا شقيا والسلام علي يوم ولدت ويوم أموت ويوم أبعث حيا ذلك عيسى بن مريم قول الحق الذي فيه يمترون ما كان إلا أن يتخذ وردنا سبحانه وتعالى أمرا فإنما يقول له يكون فيكون فإن الله ربي ولكم فاعبدوا هذا صراط مستقيم فاختلف العظم بن ويل للكفر من الشر يوم عظيم أسمع بمسر يوم ياتون لكن ظالم في ضلال مبين وأنذرهم يوم الحسرة إذ قتل أنفسهم في أولادهم لا يؤمنون إنا نحن نرث الأرض ومن عليها وإلينا يرجعون واذكر في الكتاب إبراهيم إنه كان صديقا نبيا إذ قال نبيا يا أبت لم تعبد ما لا يسمع لا يبصر ولا يغني شيئا يا أبت إني قد جاءني من العلم ما لم يكن فاتبعني أهدك صراطا سويا يا أبت لا تعبد الشيطان إن الشيطان كان الرحمن عصيا يا أبت إني أخاف أن يمسك عذاب من الرحمن فتكون الشيطان وليا قال راغب أنت عن يا إبراهيم إنك تنتهي لأرجمنك وأهجرني مليا قال السلام عليك سأستغفر ربي إنه كان بي حفيا وأعتذر من دون الله وعدي ربي عسى ألا أكون بدعاء ربي شقيا فلما اعتذر من دون الله ومن له إسحاق ويعقوب وكلا جعلنا نبيا ووهبنا له من رحمتنا أخاه هارون نبيا واذكر الكتاب موسى إنه كان مخلصا وكان رسولا نبيا ونادينا من جانب الطيب وقربنا نبيا وهبنا من رحمتنا أخاه هارون نبيا واذكر في الكتاب إسماعيل إنه كان صادق الوعد وكان رسولا نبيا وكان يأمر أهله بالصلاة والزكاة وكان عنده من الفرضية واذكر في الكتاب إدريس إنه كان صديقا نبيا ورفعناه مكانا عليا أولئك الذين أنعم الله عليهم من النبيين من ذرية آدم ومن حملنا مع نوح من ذرية إبراهيم وإسرائيل ومن هدينا وارتضينا إذا ذكر كلمات الرحمن يخرج سجدا وبكيا فخلف من بعد الخلف فسوف يلقون غيا إلا من تاب وآمن وعمل صالحا فأولئك يدخلون جنة بعد من شيئا جنات هذه التي وعد الرحمن عباد الذين إنه كان وعد مأتيا لا يسمعون فيها اللغو ولا السلام ولا يسمعون فيها بكرة وعشيا تلك الجنة التي نورث من كان تقيا وما نترك إلا بأمر ربك ما بين ما خلف ما بين ذلك ما ربك ما كان ربك نسيا رب السماوات والأرض ما بينهما فاعبد واصطبر لما هل تعلم له سميا ويقول الإنسان هذا ما مثل سوف أخرج حيا أولا يذكر الإنسان أننا خلقنا من قبل ولم يك شيئا وربك لنحشرنهم في الشياطين ثم لنحشرنهم حول جهنم جثيا ثم لننزعن من كل شيء أي مشروع الرحمن وتيا ثم لنحن أعلم بالله ولا بها سليا فإن منكم لا واردها كان على حتما مقضيا ثم ننزل فوق نظر فيها جثيا وإذا بالله من الذين قال كفر الذين آمنوا أي الفريقين خير مقام وأحسن نبيا وكما أهلكنا قوما من قبلهم أحسن وتعالى وليا قل من كان في الضلال فالجنة من مدى حتى إذا رأوا ما يدعون من الله من السحاب سأل من هو شر مكان وضع جندا يزيد الله الذين هدوا هدى فالباقيات الصالحات خير من ربك وخير مردا أفرأيت الذي كفر بما قال له إن ماله ولدا فأتبع ما يكون عند الرحمن يهدى كلا سألت ما يقول ظلمت من الله مدى ولد ما يقول بيت فردا فاتخذ من دون الله آلية ليكون لهم عزا كلا سيكفرون بما يكون عليهم ضدا ألم تر أن أرسلنا الشعب الكافر تجوز مزا فلا تعلم إنما نودر مدا يوم نحشر الطغين الرحمن وفدا ونسوق المجرم إلى جهنم وردا لا يملكون الشفاعة إلا من تحت الرحمن عذابا قالوا اتخذ الرحمن ودا وقد جئتم شيئا لا تقع السماوات يتفطر من شنك الشمس شكر الأخير جبال هدى عند الرحمن وردا ما ينبغي الرحمن يتخذ وردا إن كل من في السماوات لله آتي الرحمن عبدا لقد أحصاهم وعدهم عدا وكل ما آتيهم الكامل فردا إن الذين آمنوا بالصالحات سيجعلهم الرحمن ودا فإنما يسرناه بلسانك لتبشر بالخير وتنذر به فمن ادعى وكم أهلكنا قبلهم من قرن هل تحس منهم من أحد وتسمع لهم ركزا طه ما أنزلنا عليك القرآن تشقى إلا تذكرة لمن يخشى تنزيلا ممن خلق الأرض والسماوات وما الرحمن على العرش استوى وما في السماوات وما بينهما ما تحت التراب فإن تدرب القلوب فإنه يعلم السر والأخفى الله لا إله إلا هو الأسماء الحسنى ولتاك حديث موسى
إذ رأى نارا فقال لأهلهم كثوا إني أنس نارا لعلي آتيكم منها بقبس أو أجد على النار هدى فلما أتاها نودي يا موسى إني أنا ربك فاخلع عليك إنك بالوادي المقدس طوى وأنا اخترتك فاستمع لما يوحى إنني أنا الله لا إله إلا أنا فاعبدني وأقم الصلاة ذكري إن الساعة آتت في الرزق والنفس ما تسعى فلا تكن مكانها من لا يؤمن واتبع الأرض الكبير منك يا موسى قال يا أخي يتوقع عليها وانشب على غنمي وفيها مال أخرى قال ألقيها يا موسى فألقاها فإذا هي حية تسعى قال خذها ولا تخف سنعيدها سيرة الأولى واضمهم يدك إلى جناحك تخرج بيضاء من غير سوء آية أخرى لنريك من آية الكبرى اذهب إلى فرعون طغى قال رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي واجعل لي وزيرا من أهلي هارون واخرجني من أمري واشرك في أمري كي نسبحك كثيرا ونذكرك كثيرا إنك كنت بنا بصيرا قال قد أوتيت سؤلك يا موسى ولقد مننا عليك مرة أخرى إذا أوحينا إلى أمك ما يوحى أن تذهبي في الطعام فاقذفي في الجنة فليلق اليم بالساعة عبدة بالعدو الله وألقيت عليك محبة من رسل على عيني إذ تمشي أختك فتقول هل تلوم على من يأكل فرجعنا إلى أمها كيف تقول عين لطحب وقد نصر فنجينا من الغم يأخذنا دون فمتسين فيها لمدة ثم إذا على قدرين يا موسى واسترى نفسي وأنه بأجل ولا بأجل ولا تنفذ اذهبا إلى فرعون إنه طغى فقولا له قولا لينا لعله يخشى قال ربنا إننا نخاف أن يفوت علينا ويطغى قال لا تخافا إنني معكما أسمع وأرى فأتيهم فقولا إن الرسول ربكم كما عمل يسرون ولا تعذبهم قد جئنا ببعض من الكسرى ولا مطر إنا قد وحينا على من كذب بالله قال فمن ربكم يا موسى قال رب الذي أعطى كل شيء خلقه ثم هدى قال فما بال كل قال لما عند ربه كتاب لا يدرك رب الأنسى الذي يجعل الأرض معدوم وأرسل لكم فيها سبلا من السماء ماء فأخذنا به أزواجا من نبات شتى كلوا وارعوا أنعامكم إن في ذلك لآيات لأولي النهى منها خلقناكم وفيها نعيدكم ومنها نخرجكم تارة أخرى ولقد أرينا كلها فكذب وأبى قال جئنا لندخلنا من أذن بالصدق يا موسى فلنأتينك بصدق مثل فاجعل بيننا وبينك موعدا نخرج ونحن لا أنت مكانا نصبا قال موعدكم يوم الدين أن يحشر النبي وحافظ بالله فرعون وجمع كتب ماذا قال لموسى بير لا تفتح على كذب في ولا فتح من إسراء فلنادى ومرا بين مسرود من النجوى قالوا هذا ساحر يريد أن يفعل مدادكم بسحرهما واذهبا بطريقة مثلها فاجمع كلمة ثم تصدق وقد أخفى من المرسلة استعمل قال يا موسى إما أن تلغي مما يملكون ولا من ألقى قال فألقوا إذا حبال ما يتم يخرج من نسائهم النبسها فإذا في نفسه كذا موسى قلنا لا تخف إنك أنت الأعلى بل ما في من قدرك ما صنعوا إنما صنعوه كيف ساحر ولا يفلح الساحر متى فألقي سرفا قالوا آمنا برب هذا موسى قال آمنتم له قبل أن أعلموا أنه لكبيركم لتعلموا السحر قالوا غطي أن أيدي وأعيدكم من خلاف وليسلمنكم في جذوع النخل ولتعلمن أينا أشد عذابا وبقى قالوا لن نترك على ما جاءنا من الذي فرنا فقد ما أنت قال إنما تقضي هذه الحرب أن آمنا بربنا نغفر خطايانا ما أغفرتنا عليه السر والله خير وأبقى إنه من يطلب مجرم فإنه جهنم لا يموت فيها ولا حياة ومن يأتيه من قد عمل السلام أولئك لهم الدرجات جنات العدن التي من تحتها الأنهار خالدين فيها وذلك جزاء من تزكى ولقد أوحينا إلى موسى نصر من بعده فوجب طريقا في البحر وسلم تخاف درجا ونقشا فأتبع فرعون بجنود فغشيهم ما غشهم الذين قاموا وهدى يا بني إسرائيل قد أنجيناكم من ذنوب ذلك متبعين ونزلنا عليكم من نصرنا كل من طيبات ما رزقنا ولا تغفروا فيها فيحل عليهم غضب من يحلي غضبي فقد هبى وإني لغفر لمن تاب وعمل عمل صالح ثم هدى أما أعرض عن قومك موسى قال هو لا إله آخر وعجلت بك رب ترضى قال فإنا قد فتنا قومكم بعد وضل السعد فدعا موسى إلى قومه غضبان أسفا قال يا قوم ألم يعظكم ربكم وعدا حسنا أفطال عليكم العهد أمرت أن يحل عليهم غضب من مصدر موعدي قالوا ما أخلفنا موعدك ملكنا ولكننا حملنا أوزارا من زينة القوم فقدرنا بذلك ألقى السامري فأخذوا رجلا من الجنة قالوا هذا إله وإله واسير أفلا يرون الله يرجع لهم إليهم قولا ولا يملك لهم ضرا ولا نفعا